Bonjour la famille، واش راكم؟ انا الحمد لله. حبيت نوري لكم la couette اللي كومونديتها من عند collection Drap Sara. كالعادة les couettes تاعي كاع يتيك من عندها. شوفوا لي هذا ال modèle léopard شحال شباب، عندها في ال gris بال noir وعندها في ال beige بال marron. كيما على بالكم باللي léopard راهو tendance. Voilà، شوفوا لي شحال شابه les filles، تجي en double face. شوفوا la ouate نتاعها كيفاش جايه، الله يبارك. تقدر تخدم لكم même في les cache-couettes، في دراوات، في كلش. العرايس ننصحكم بزاف بها. انا ديت في ال gris parce que ما عنديش كاع هاد le modèle. Même شوفوا même la chambre تاعي باج هكاك وجا يهبل، جا شباب. تقدر تخدم لكم تاع deux places، une place، كيما حبيتو. Même تحبي تديها cadeau عرس فاميلتك، صاحبتك، حاجة بطبع وحاجه دايمه وتقعد. Voilà، العرايس ولا الناس اللي هي توجد تبدل فراشها تاع عشتا وكلش، ننصحكم. الله إن كنتم صادقين، فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. Bonjour، جمعة مباركة. أنا راني عند Infinity. اليوم عندنا shooting و les préparatifs تاع Miss Nord Africa. كملنا ال casting ça fait longtemps، mais انا ما كفانيش الوقت باش ندير لهم shooting تاعهم باش نخيروا شكون اللي تروح تمثل الجزائر في المغرب ان شاء الله الشهر الجاي. Voilà، هنا معنا les candidates اللي خيرناهم. انا تاني مع عبدو كتاب، دخل معنا sponsor. وحيده العزيزه. ب l'agence ديالو، ربي يحفظك، ميرسي. هو راح يدير لهم les vidéos، shooting، كلش. وانا استقبلتهم. و bien sûr المساعد شكيب شاكيب. شفيق شفيق. وتاني نشكرو تاني بلا ما ننساو restaurant Infinity اللي فتح لنا البيبان ودخل معنا تاني sponsor. Voilà، التفاصيل الجاية من بعد اني نحطها لكم وتشوفوا تاني les candidates. واحد l'ambiance راهو هنايا. راني اليوم في troisième étage، toujours عند Infinity. راهم دايرين anniversaire magnifique. شحال حاله، شحال حاله، بزاف fort، بزاف بزاف fort. شوفوا لي la déco شحال شابه، شوفوا لي هذيك القاعدة وهذيك الحطه، الله يبارك. هنا salon de thé البنات وعندهم تيراسه لبرا. دوك ندير لكم فيديو تشوفوا la terrasse لبرا، magnifique endroit. تجو entre filles، entre amis، تريحوا à l'aise. Même تقدروا ديروا هنا anniversaire، تخلصوا برك la consommation. عندهم الفوقه تاني les pizzas، عندهم deuxième étage salon chicha، عندهم premier étage restaurant. Magnifique، صحتهم. هاي la terrasse، شوفوا شحال calme، شحال شابه. دورهم منا يشوفوا، تريحوا à l'aise هنايا. عندهم الفوقه كيف كيف deuxième terrasse. Même هنا في الليل قاعدة بزاف بزاف شابه، surtout دوكا راهو جاي رمضان، تاع رمضان راهو جاي الصيف. انا تبانتي déjà هما اللي جاو داروا anniversaire déjà نعرفهم، هما عارضيني بصح راني خدامه. المهم مرحبا بكم، حنخليكم هنا ال page تاع Infinity.